اللي انت شايفه قدامك ده هي دي ظاهرة المطرقة المائية اللي بتسبب تسريب في المواسير وتلف للمحابس بتاعتنا. في الفيديو ده هنجاوب على 4 أسئلة: ايه هي ظاهرة المطرقة المائية؟ ازاي اعرف ان عندي مطرقة مائية؟ ايه هي اسباب ظهور المطرقة المائية؟ واخيرا ازاي اتجنب ظاهرة المطرقة المائية؟ بفكرك ان القناة عليها قوائم تشغيل مرتبة للمبتدئين من اول الاساسيات ولحد الاحتراف في كل ما يخص الهندسة والصيانة العامة. انا احمد داوود، دكتور هندسة. المطرقة المائية هي عبارة عن صدمة ضغط مفاجئة من المية على جدران المواسير نتيجة توقف تدفق الماء المفاجئ. ايه هي الاعراض اللي بتظهر مع المطرقه المائيه، او اعرف منين ان انا عندي مطرقه مائيه؟ لو في رعشه في الوصلات او في خطوط المواسير زي ما شفنا في اول الفيديو، لو في تسريب في الوصلات متكرر او تلف على طول بيحصل في المحابس، وبرده المطرقه المائيه بتتلف صمام الغساله بشكل متكرر يعني، او لو بنلاقي دايما صوت طقه او دبدبه لما بنقفل ونفتح الحنفيات. طيب ايه هي اسباب المطرقه المائيه؟ زي ما شفنا في تعريفها انه المطرقه المائيه نتيجه توقف تدفق الماء فجاه. يعني المية دي ماشية مسافة معينة في زمن معين، المسافة على زمن هي دي سرعة المية. لما أنا بقى بوقف المية فجأة، معدل تغير السرعة مع الزمن اللي هي الاكسلريشن أو العجلة التناقصية اللي بتقف بيها المية، يعني المطرقة المائية بتتناسب طرديا مع التغير في معدل السرعة مع الزمن. كل ما سرعة المية كانت كبيرة وتوقفها كان مفاجئ، كل ما زادت المطرقة المائية. وبالتالي علشان أتجنب المطرقة المائية أحاول إن أنا أقلل معدل تغير سرعة المية مع الزمن، وهو ده اللي هنتكلم فيه دلوقتي. إزاي بقى أتجنب ظاهرة المطرقة المائية؟ عندي 3 أساليب لتجنب ظاهرة المطرقة المائية. الاسلوب الاول هو في تصميم الشبكه نفسها. الاسلوب الثاني استخدام بعض الادوات لتجنب ظاهره المطرقه المائيه. الاسلوب الثالث هي الممارسات اللي انا بعملها مع الشبكه. نتكلم على الاسلوب الاول، حاجات في تصميم الشبكه: بقلل الاكواع على قد ما اقدر، الاكواع 90 درجه. هو انا يعني غالبا صعب ان انا استغنى عن الاكواع، ولكن على قد ما اقدر احاول ان انا اقلل الاكواع دي. كمان اهتم بعدد الافيز اللي بيثبت المواسير في الحائط. طيب الاسلوب الثاني بقى هو استخدام بعض الادوات في الشبكه اللي بتقلل من ظاهره المطرقه المائيه. استخدم شيك فالف بعد الموتور. في ناس كتير بتقول ان الشيك فالف بعد الموتور ملوش لازمه، ويمكن انا واحد من انصار الراي ده، لكن في بعض الاوقات بيكون ليه لازمه ان هو بيحمي الميه ان هي ترجع على الموتور فجاه، تعمل مطرقه مائيه مع الموتور فجاه. وبالتالي الشيك فالف بعد الموتور هنا بيبان دوره في حمايه الموتور من المطرقه المائيه. كمان ممكن استخدم صائد المطرقه المائيه او الووتر هامر ارستور، مكان فارغ كده وفي يعني هواء، بحيث ان انا لما اقفل الميه فجاه الميه الزياده تروح في المكان اللي فيه هواء ده، فتضغط شويه على الهواء، فيعني نمتص صدمه المطرقه المائيه. وبالتالي بتظهر بقى فايده البالونه والاوتوماتيك. برضو البالونه والاوتوماتيك اللي بنستخدمهم مع الموتور دول بيخففوا بشكل كبير من ظاهره المطرقه المائيه. في برضو حاجه اسمها صمام خفض الضغط، وده انا شفته يمكن مرات قليله في حياتي في المشاريع الكبيره. الصمام ده على فكره بيبقى غالي، ممكن يوصل ل 50,000 جنيه دلوقتي تقريبا يعني. بيبقى في مدخل العماره مثلا، لو ضغط الشبكه اعلى من 4 أو 5 بار، الصمام ده بيخفف الضغط شويه اللي داخل العماره. والاسلوب الثالث بقى اللي هو مرتبط بممارساتي انا مع الشبكه، وهو ان انا ما اقفلش وافتح الميه بسرعه. يعني دلوقتي بقى المحبس بقى بيقفل كده فجأة ويفتح فجأة، غير زمان كانت الحنفية نلفها كده يمين عشان نقفل ونلفها كده شمال عشان نفتح، كان الموضوع بيبقى أبطأ. دلوقتي المحبس اللي بيقفل فجأة ده، فأنا على قد ما أقدر لو عندي مطرقة مائية ظاهرة وحابب إن أنا أتجنب تأثيرها، فأحاول أبطأ شوية حركة الفتح والقفل. أرجوك ما تنساش والدي من صالح دعائك، ولو استفدت مني حاجة يا ريت تدعي ليا وليك بالصحة والستر وراحة البال والهداية للطريق الصحيح والمستقيم.